ما شاء الله، خدموها ما شاء الله. هذا هو مريج، هذه الجبانة يعيطوا لها أمريج، هذه الجبانة يعيطوا لها أمريج، أمريج. الناس الملاح كاع عم هنايا، ناس بكري واللي كانت فيهم النية والبركة، ربي يرحمهم ويوسع عليهم. السلام عليكم. ودار الأخيرة، ها هذا هو دار الأخيرة، هاك تشوف دار الأخيرة. والله ما نديو معنا والو، والله ما نديو حاجة معنا. والله يا خوتي يسعدك يا لي فاعل الخير هكذا، والله ما نديو حاجة معنا. هيا السلام عليكم، ما نطولوش عليكم. المهم اللهم ارحم موتانا يا رب العالمين، هم السابقون ونحن اللاحقون. السلام عليكم. كثروا الدعاء على الموتى ان شاء الله يغفر لهم وربي يرحمهم، واللي غلط ربي يغفر له. اللهم ارحم موتانا وربي يشفي مرضانا، والمسامح كريم يا جماعة، آخرتها موت، ما راح نديو معنا حتى شيء. المسامح كريم وخلاص، هذه هي الدنيا. وربي يحفظ لنا بلادنا، وربي يحفظ الجزائر إن شاء الله. والسلام عليكم.